عملنا كوارث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا مساء الخير على أحلى ناس، يا مساء الخير على كل الناس الحلوة اللي متابعانا. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في أحسن صحة وفي أحسن حال. النهاردة هنعمل فيديو روتيني جديد بس من غير مونتاج، ايه رأيكم؟ تعالوا نجرب كده نشوف هنعمل ايه. بس قبل ما نبدأ وقبل ما نقول أي حاجة نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعالوا نشوف هنعمل ايه النهاردة في الفيديو بتاعنا. Come here. قبل ما نبدأ نعمل ايه هنشغل المروحة. انا حاطه المروحة زي كده كده اهو علشان خاطر ثواني دي اللي بتتعلق. بصراحة جوزي معلقهاش، اسيبها في الحر ده. الجيش قالك اتصرف وانا بتصرف حطيتها في الكرسي. تعالى يا عم الحاج عشان ايه انه الحر. ثواني كده ولا ايه؟ هجيب 1 minute.
تكلموني. اوصف لكم ملايه. هذه ملايه دورة كركبه في الاوضه. سووا لي بس نحط الكوفرته. ما حد يتريق. والله دي بقى، دي اللي هما دول كده. هنعمل ايه بقى؟ هو انا ليه بحط الحاجه هنا ما بين السريرين؟ ليه بقى؟ هقول لكم ليه بقى. انا بحط البطانيه قولوا معايا اللهم صل على النبي. البتاعتين دول اللي هم خداديتين دول. كان عندي انتريه زمان كبير، هم عارفين امريكان ده. هذا ما تبقى منه شو خداديه. فانا بحطهم ايه هنا علشان خاطر الفرق ما بين السراير لحد يقع ولا حاجه. ايه فايه انا النهارده ايه هشيلها احطها في الغسيل. اوكي نشيل بقى بقية الحاجات عشان خاطر ده السرير سامسوني حبيبتي ماما. نشيل بقى ايه، نشيل نغير المراية. اوكي ادعوا لي نجيب مرتبة تانية اللي هم المراتب الحلوين دول اللي بيقولوا عليهم ايه، مراتب الضغط. احسن بكتير من التنجيل بحث الشيل والحط بقى والحاجات المؤلمة دي. عارفينها؟ اكيد عارفينها. هشوف كيس الخضر ده راح فين. هذه الكوفرتة التانية. اقول لكم كلام في السيركوب فيها. انا ساعات بنام هنا جنب سمسومي. والله بنام سمسومي بينام على ده السرير ده. كده مش عارفه اذا كان حد ايه كمل معايا ولا لا. قلت لكم ايه ان انا بحط الحاجات دي ايه هنا الحفت هنا جنب الحيطه عشان خاطر ايه النوم وكده. تعالوا بقى ايه نكمل. هنعمل ايه نرجع بس الستاره مكانها. هو بره هو منور بس شغال. اوكي تعالوا بقى نلم اللي على الارض عشان ايه هنمسح بقى.
ونقيس. بص الحاجات دي كركوب ده برو. ده حلو ده، انا مش عايزه بس الحاجات دي بقى تروح لغسيل. مش محتاج كنس ولا اي حاجه، ساقعه صابونه كده. هنكنس الاول من هنا. عايزين نحرك المدينة بس مش هنعرف بقى علشان خاطر ايه، عايزين مروحة. دي بقى الجاروف من شوية دول. الأول قبل ما نلم دول، تيجي ناخد دول معاهم كمان. اوبا، كان هيضيع خبر كامل. مش كل شوية اجيب انا واحدة، صعب. اسعار مش حلو. عشان طويلة شويتين. نشيل دي وعنا. مش عارفة انتوا سامعيني ولا لأ؟ انتوا سامعيني ولا لأ؟ سامعيني ولا لأ؟
ايه رايكم في اليوم اللي على الطبيعه ده؟ نكرره تاني ولا ايه؟ نشف كده. ماشي جاي. حاطه هنا لسه الارض ما نشفتش. ايوه انا بحط السجاد بقى المشايات وهي لسه الارض ما نشفتش ليه. حلو حلو بترطب الدنيا والدنيا رزقه. دي بقى الباقي نفرش جوه. تعالوا معايا. اها دي دي اسانسير وكده. بس ايه رايكم في روتين النهارده؟ سريع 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 اسرع روتين عملته. يمكن علشان على الطبيعه من غير مونتاج. قولوا لي لو كنت بالمونتاج اذا كنت اعمل كده على طول ولا بالمونتاج. اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله.